نبلش ولا؟ صبر، بسيط. كا حطوا جول هم تسلل، ما يحتسب، ما بسيط. ما لهم فوز اليوم، ما لهم فوز. okay، في شوط ثاني ترى، والله في شوط ثاني. حق منو 1-0؟ اعترف انه عربي، بس هجمة واحدة سجل فيها هدف. احنا الحين من المباراة هذه اليوم وانت رايح راح نعطي راشديات. شيء. رجع لي بنهاية المباراة، رجع لي. رجع. الشوط الثاني 3-0 4. ترى ايه ده. راح نعطي راشد كبير حق الكويت. 3-1. ما عندهم شيء. اكيد. اكيد. احييك بعد. تعال. نقدر، اقسم بالله فضيحة تحكيميه، والله ما نقدر. يعني احنا ضاغطين، حتى كان التسلل ما يصير. والله البصل هذا ما عنده شيء، هذا البصل ما عنده. مو تحكيم هذا اللعب، يقول تحكيم، انا يقول لي تحكيم. شوف اللعب، يقول لي تحكيم. فضيحه، يعني صراحة فضيحة. حتى الملعبه طاقه، ما عنده كلمة يرد عليه الا تحكيم. هو مو سليمان، الحين هو وايدين. انت معاهم كذي؟ لا لا، سليمان سليمان. حبيبي. يا العربي سويت شقت نادي الكويت، يا العربي. يعطيك العافيه، قواك الله.